Bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir comment se saluer en français. السلام عليكم أصدقائي، أتمنى أن تكونوا على خير وبخير. اليوم بإذن الله في هذا الفيديو سنرى كيف ألقي التحية على شخص، ما هي العبارات المستعملة وكيف أختار العبارة المناسبة في الوقت المناسب. إذن هناك في الفرنسية عدة عبارات مستعملة لكي ألقي التحية، ولكن هذه العبارات تختلف باختلاف الوضعية التي أتواجد بها، وتختلف أيضا بالوقت الذي أتواجد به. Alors خصنا نعرفو في لا لونغ فرونسيز كاينة des expressions اللي كتكون formelles et des expressions اللي كتكون informelles. Alors les expressions اللي كتكون formelles هي des expressions اللي كنستعملها مع الناس اللي يعني ما كنعرفهمش معرفة خاصة، أو مثلا مع زملائي في العمل، مع رئيسي في العمل. هنا كيخصني أنني لا بغيت نلقي التحية خصني نستعمل une expression اللي هي formelle. وكاينه دي زيكسبرسيون اللي كنسميوها دي زيكسبرسيون انفورميل اون فرونسي، اللي هما دي زيكسبرسيون اللي يمكن لي نستعملها مع الاصدقاء، مع الاحباب والاقارب، يعني مع الناس اللي قرابين لي وكنعرفهم معرفه خاصه. هنا ممكن انني نستعمل دي زيكسبرسيون انفورميل. الوغ نبداو بواحد ليكسبرسيون اللي هو فورميل، واللي هو يمكن لي انني نستعمله في جميع الوضعيات، سواء مع الناس اللي كنعرف او الناس اللي ما كنعرفهمش بزاف، او اللي الناس اللي خدامين معايا، او حتى رئيسي في العمل. كلمة بونجور، صباح الخير، بونجور. Alors le mot bonjour il passe partout. إذن يمكن لي أنني نستعمله في جميع الأحوال. Il passe partout. Bonjour. صباح الخير. صباح الخير. Très bien. Alors, en fin de la journée, يعني في نهاية اليوم، هاد الكلمة بونجور ما كتبقاش صالحة، كنستبدلوها بكلمة أخرى اللي هي بونسوار. أي في المساء أستعمل كلمة بونسوار، مساء الخير. غالبا هذه الكلمة تستعمل ابتداء من الساعة مثلا 5 مساء فما فوق، تستعمل كلمة بونسوار، مساء الخير. هاد ليكسبرسيون، هاد لو تيرم بونسوار حتى هو سيت اون اكسبرسيون فورميل اللي يمكن ليا نستعملو مع الناس اللي ما عنديش معهم معرفة خاصة، مثلا أصدقائي اللي عفوا زملائي في العمل، أو رئيسي في العمل، أو مثلا ناس كنتلقاهم لأول مرة. يمكن لي نستعمل هاد لو تيرم بونسوار، مساء الخير. alors كما قلت في البداية، ممكن أنني نستعمل دي تيرم اللي كيتسماو دي تيرم انفورميل، بحال مثلا سالو، سالو. alors هاد كلمة بونجور ممكن أنني ما نستعملهاش ونستعمل في المكان ديالها سالو، أو بيان يمكن لي نستعمل كوكو. alors لاحظوا هاد لي زيكسبرسيون سالو et كوكو ce sont des expressions informelles، ما يمكنلياش نستعملهم في واحد الوضعيات معينة، مثلا مني كنكون مع رئيسي في العمل أو زملائي اللي كتربطني بهم مثلا عمل معين، ما يمكنلياش نلقي التحية بهاد الكلمات. ما يمكنليش نقول لهم كوكو ou bien salut, on dit bonjour. Alors les termes coucou et salut sont réservés aux relations amicales ou familiales. يعني هاد لو تيرم ديال كوكو اي سالو ما يمكنلياش نستعملو دائما، كنستعملو فقط مع الناس اللي entre parenthèses كنكون داسرة عليهم، يعني عندي علاقة وطيدة بهم. alors دابا
on va parler des expressions utilisées au moment de se quitter. Alors ملي كنبغي نتفارق مع الشخص كنكون معاه مثلا وكنبغي نتفارق معاه كاينه des expressions اللي كنستعملها. Alors le terme le plus utilisé ou bien le terme qui passe partout est au revoir. Au revoir, مع السلامة. Au revoir. Alors, on peut l'utiliser quelle que soit la situation et le moment de la journée. هاد العبارة ديال au revoir يمكن لي نستعملها في كل الوضعيات، يعني يمكن لي نستعملها مع الناس اللي كنعرف أو الناس اللي ما كنعرفش أو اللي كتربطني علاقة محدودة بهم. يمكن لي نستعمل le terme au revoir مع السلامة. Alors au revoir ممكن أنني نستعمل في المكان ديالها le mot salut، ولكن كتبقى دائما هي كلمة لي informelle، يعني كنستعملها فقط مع الأصدقاء والأقارب والأصدقاء الذين أعرفهم معرفة خاصة. Alors en fonction de l'heure on peut dire aussi bon après-midi. عبارة أخرى أيضا أستعملها bon après-midi. bon après-midi هي مثلا أقول أمسية سعيدة. bon après-midi أمسية سعيدة. هذه العبارة أستعملها à partir de midi، يعني في مع 12 زوالا أستعمل هذه العبارة وأقول bon après-midi أمسية سعيدة. bon après-midi. أستعمل أيضا عبارة bonne fin de journée. bonne fin de journée ou bien bonne soirée. هذه العبارة أستعملها في المساء à partir de 18h. أستعمل هذه العبارة انطلاقا من الساعة 6. انطلاقا من الساعة 6 فما فوق يمكنني أن أستعمل هذه العبارة وأقول bonne fin de journée ou bien bonne soirée، يعني نهاية يوم سعيد. bonne fin de journée. très bien. عبارة أخرى أستعملها bonne nuit. bonne nuit تصبح على خير أو تصبحين على خير. bonne nuit. هذه العبارة je l'utilise juste avant de coucher، أي أستعملها عند اقتراب النوم مباشرة قبل النوم. أستعمل هذه العبارة bonne nuit تصبح على خير أو تصبحين على خير. alors بالإضافة لهاد التعابير كاملين اللي شفناهم اللي من خلالهم كنلقي التحية، il y a d'autres expressions qu'on peut les utiliser، يعني كاين هناك عبارات أو تعابير أخرى اللي يمكن لي أنني نستعملها. مثلا أقول à bientôt. alors متى فوقاش كنقدر نقول à bientôt؟ à bientôt يمكن لي نقولها si on revoit la personne prochainement. alors منين كنكون غنشوف هاد لا بيرسون اللي كنهضر معاه، مثلا كنكون كنتكلم مع شخص معين وكنتفارق معاه، وهاد الشخص كنعرف بانني غنتلاقاه قريبا، ما عرفتش فوقاش ولكن في القريب، كنقول يمكن لي نستعمل هاد العبارة à bientôt. à bientôt. alors maintenant si on voit la personne dans la même journée. si on voit la personne dans la même journée، إلا كنت مثلا كنتكلم مع شخص وغادي نتفارق معاه ولكن في لا ميم جورني غنولي نتلاقى معاه، ماشي بحال ابيانتو. ابيانتو غنتلاقى معاه ولكن ماشي في لا ميم جورني، ممكن نتلاقى معاه لغد او بعد غد. ولكن دابا غنشوف العباره اللي كنستعملها الا كنت غنتلاقى مع الشخص دون لا ميم جورني، يعني في نفس النهار.
On dit à tout à l'heure. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Alors يمكن لكم أنكم تعيدوا معايا هاد لي فراز. À tout à l'heure. Si on sait quand on reverra la personne. مثلا إلا كنت كنعرف فوقاش غادي نعاود نشوف هاد لا بيرسون. مثلا كنكون مع اون بيرسون ومني كنبغي نسلم عليه باش نمشي في حالاتي وعارفه بان هاد لا بيرسون مثلا غادي نتلاقاه غدا او غنتلاقاه في لو ديمانش بروشان او غنتلاقاه لا سيمين بروشين. العبارات اللي ممكن نستعملها كنقول مثلا à dimanche إلا كنت غادي نتلاقاه le dimanche prochain. أو أقول à la semaine prochaine إلا كنت متأكدة بأنني غنتلاقاه la semaine prochaine. à demain إلا كنت غادي نتلاقاه demain. إذن هادو هما les expressions ou bien les termes utilisés dans la langue française pour se saluer. Donc هادو هما العبارات المستعملة اللي كنستعملهم واللي كنستعملوهم même les français pour se saluer. Alors mes amis كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس ديال اليوم اللي كان اول درس في سلسله لا كومونيكاسيون التحدث باللغه الفرنسيه. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس المقبل بحول الله. au revoir.